لاحظوا اخواني بالضبط هون الجهة هذه. شوف الكارثة اللي كان المفروض. هذا إخواني هذا فيروس كورونا تم معالجته بيولوجيا ووضع له مواد تمكنه من البقاء من فترة 25 إلى 30 يوم. هذا الكيس اللي تلاحظونه أمامكم هو كيس يعني مجرد أي رطوبة يتفتت وبالتالي يتحول إلى مادة تسيل على ممكن أي ملامستها أي ماء أو عرق أو تعرق. هاي المنطقة تعرفون دائما هي معرضة للتعرق. راح يكون هنا مادة سائلة حاملة للفيروس، وطبعا راح يكون بشكل نشط وينزل ربما عرق أو عند ملامستها باليدين راح تسبب نقل للفيروس وعدوى. وحقيقة هذه كارثة كبيرة كانت مهيئة. وشوف الهدية اللي كان المفروض تدخل وتسلم إلى شبابنا في العراق. إخواني أبناء الشعب العراقي أحبائي، طبعا أنا ما يحتاج أكشف لكم وأكلمكم عن مدى خطورة هذا الأمر واللي تحملته أنا من خلال تسريبي لهذه القطعة بالذات وإجراء وتصوير الفيديو. هذا يحتم عليه أمانتي وبيميني اللي أديته، لأنه رغم أنه الآن هو أكثر من مهدد به هم أبناء الإقليم باعتبار المادة محجوزة في أربيل، لكن زملائي اللي كانوا بالعمل للأسف خضعوا للتهديدات وأوامر الحكومة بالتكتم على الأمر. وهنالك ربما صارت مبادلة أموال أو إقناع، لكن الفيديو راح يوصلكم بعد فترة من تصويره. أرجو منكم أنه لا تقصرون بمشاركته وإيصاله لأكبر عدد، لأنه هذه الحالة ممكن تتكرر بطرق أخرى. ممكن اللي سوى هذا الشيء ممكن يقدم على أي عمل. أنا حياتي عرضتها للخطر، أنا وظيفتي حقيقة أعتبرها صارت ماضي، لكن أهم شيء إن شاء الله راح يوصلكم الفيديو بعد ما أكون أنا بأمان ومكان بعيد. وأتمنى أنه تدعوا لي بالسلامة ويعدل الأمر. أرجو من عندكم ما تقصرون بمشاركة الفيديو وإيصاله ونشره لأكبر عدد. الجهود والمخاطرة اللي قدمت عليها ما أتمنى تضيع. الآن أنا أعتبر الذمة خرجت مني من عندي، صارت بذمتكم، وحياة شبابنا وأبناء شعبنا هي الآن مسؤوليتكم. ممكن أنت توصله، ممكن يشوفه غيرك، ممكن تسبب إنقاذ أبناء شعبنا.